بسم الله الرحمن الرحيم. اهلا بيكم على قناه صحبه الكروشيه. معاكم ساره الفحام. بيسعدني وبيشرفني دايما متابعتكم ليا على القناه، وبتمنى من ربنا التوفيق في كل شيء بقدمه لكم باذن الله. النهارده ان شاء الله نشتغل مع بعض مقلمه سهله جدا وبسيطه جدا زي ما احنا شايفين كده، يعني من بواقي الخيوط تقدري تشتغليها بكل بساطه. ده حجمها من الداخل، تعتبر نوعا ما كبيره، وكمان ممكن تكبريها عن كده زي ما انت عايزه. انا استخدمت هنا خيط مكرميه مصري، وابره رقم 5.5. طيب تعالوا كده نبدأ نشوف هنشتغل ازاي، واتمنى من ربنا الفيديو النهارده يفيدكم ويعجبكم. بسم الله. عقدة بداية، وهشتغل 20 سلسلة. 1 2 3 4، 20 سلسلة. هبدأ من السلسلة رقم 2، هلف السلاسل واشتغل في الحلقة الثالثة. هبدأ واشتغل غرزة حشو. السلسلة رقم 3 هشتغل غرزة حشو، وفوق كل سلسلة هبتدي اشتغل غرزة حشو في الحلقة الثالثة. كده أصبح عندي 19 غرزة حشو. بدأنا ب20 سلسلة، بدأنا من السلسلة التانية، فبالتالي عندي 19 غرزة حشو. السطر التاني هرتفع سلسلة وهلف الشغل، وهبدأ أشتغل فوق كل غرزة حشو غرزة حشو. هنا السلسلة الغرزة الأولى هبدأ وأشتغل فوقيها غرزة حشو، وهكمل السطر كله بنفس الطريقة. كده خلص معايا السطر التاني، وتأكدي دايما من العدد كل سطر إن عدد غرز الحشو عندك 19 غرزة حشو. كده اشتغلنا السطر التاني. السطر التالت بنفس الطريقة هرتفع سلسلة وابدأ اشتغل فوق كل غرزة حشو غرزة حشو بنفس الطريقة. كده اشتغلنا 3 سطور من غرز الحشو. هكمل كمان 5 سطور بنفس الطريقة، علشان عايزة الإجمالي يكون عندي 8 سطور من غرز الحشو. طيب السطر رقم 9 هنبدأ نعمل تناقص في أول السطر وفي آخر السطر. هنا هنبدأ السطر التاسع، ارتفع سلسلة وهلف الشغل. دي كده اول غرزة معايا في السطر، هسيبها مش هشتغل فوقيها حاجة، وهبدأ شغل من الغرزة رقم 2. هبدأ واشتغل غرز حشو. وصلنا هنا لاخر غرزتين في السطر. الغرزة اللي قبل الأخيرة مش هشتغل فوقيها حاجة، اللي هي الغرزة رقم 18، مش هشتغل فوقيها حاجة، وهشتغل آخر غرزة حشو فوق آخر غرزة حشو هنا. كده في نهاية السطر التاسع هيبقى عدد غرز الحشو عندك 17 غرزة حشو. فوتنا أول غرزة هنا ما اشتغلناهاش، وفوتنا الغرزة اللي قبل الأخيرة هنا ما اشتغلناهاش. طيب السطر رقم 10 بنفس الطريقة هكرر السطر رقم 9. هرتفع سلسلة، هلف الشغل. أول غرزة حشو معايا أهي مش هشتغل فوقيها حاجة، وهبدأ من الغرزة رقم 2 وأكمل السطر. كل غرزة حشو هشتغل فوقيها غرزة حشو لغاية ما أوصل لآخر غرزتين في السطر. وصلنا هنا لآخر غرزتين في السطر. هفوت الغرزة اللي قبل الأخيرة مش هشتغل فوقيها حاجة، وهشتغل غرزة حشو فوق آخر غرزة حشو. في نهاية السطر رقم 10 هيبقى عدد غرز الحشو عندك 15 غرزة حشو. دلوقتي بقى هنبتدي نشتغل غرز حشو حوالين جسم المقلمة كله. أنا عندي هنا 10 سطور، هشتغل فوق كل سطر غرزة حشو. هبدأ هنا من السطر الأول، هبدأ واشتغل غرزة حشو، وأعلم الغرزة دي عشان دي الغرزة الأولى. هنا نعد مع بعض. ده كده السطر التاني، هشتغل هنا غرزة حشو. كده 2 3 4 5
6 7 8 9 10. مش هعمل تزايد في الاركان ولا حاجه، هنكمل على طول. انا عندي هنا كده 19 غرزه، هشتغل فوق كل غرزه غرزه حشو. هنا هبدا من الغرزه الاولى، دي سلاسل البدايه اللي اشتغلنا فوقيها، نشتغل 19 غرزه حشو. هنلاحظ ان الشغل بيتقوس كده، هنعدله للخلف كده، شايفه ازاي؟ اكمل بالشكل ده. وصلنا هنا للجانب التاني، هنشتغل 10 غرز حشو فوق ال10 سطور. نبدأ هنا وهناخد طبعا خيط البداية ده معانا تحت الشغل كده. نبدأ هنا 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. برضو الجزء ده هيتقوس معاكي كده، فهتعدليه للخلف عشان يبقى زي الجزء ده بالظبط، شايفه ازاي؟ يبقى كده اشتغلنا 10 غرز حشو. هنيجي هنا هيبقى عندي 15 غرزة حشو، هشتغل فوق كل غرزة حشو غرزة حشو، ولكن في اللفة الخلفية. يعني هنا عندي لفة أمامية ولفة خلفية، خلي بالك هشتغل في اللفة الخلفية هنا. وأعد 1 2 3 4. أكمل بالشكل ده كده. هنا هقص الخيط، أسيب مسافة صغيرة وأقص الخيط. هنا هسحبه لفوق كده وهلضمه في إبرة. دي كده أول غرزة اشتغلناها، فبشيل العلامة، هسيب الغرزة الأولى في الغرزة التانية هنا تحت اللفتين، أدخل الخيط كده وبعدين هرجعه تاني للخلف. الغرزة آخر غرزة طالع منها الخيط أهي، خلي بالك معايا، هرجع الخيط للخلف كده بالشكل ده. طبعا الخيط ده بين الغرز كده هحاول أخفيه. كده خلصت القطعة الأولى بالشكل ده. دلوقتي هشتغل قطعة تانية بنفس الطريقة ونفس الأعداد، ونرجع إن شاء الله نشوف هنشبكهم مع بعض إزاي. تمام كده، أنا اشتغلت الجزء التاني بنفس الطريقة. هنا عايزة أعلم، أنا عندي هنا 15 غرزة حشو، هعلم الغرزة اللي في المنتصف اللي هي رقم 8. فهنعد 1 2 3 4 5 6 7، وهنا دي كده الغرزة اللي في المنتصف. هعد قبلها 10 واحط علامة، وبعدها 10 واحط علامة. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10، هحط علامة في الغرزة رقم 11. بنفس الطريقة برضو بعدها هنا 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10، وهنحط علامة في الغرزة رقم 11 بالشكل ده. وهعلم القطعة التانية بنفس الطريقة. دلوقتي بقى نبتدي نشبك الجزئين مع بعض. دي كده القطعة الأولى من الخلف، هبتدي أثبت الخيط ده بس كده لغاية ما أوصل لللفة هنا
دي الغرزة اللي انا معلماها. هبدأ وادخل الخيط في اللفة، شيل بس العلامة. هنا في لفة قدامي اهي، لفة امامية، خلي بالك معايا، هنا في لفة امامية ولفة للخلف اهي. انا هشبك دايما من خلال اللفة دي، فبالتالي هطلع الخيط من هنا كده. تمام. طيب القطعة التانية بنفس الطريقة، هنا توم قصاد بعض كده. هبتدي اشيل العلامة هنا وادخل الخيط هنا، شايفة ازاي؟ الغرزة اللي بعدها، اللفتين اللي هما قصاد بعض، شايفة ازاي؟ وابتدي اشبك بكل بساطة بالشكل ده. هيكون التشبيك بالشكل ده، شايفة ازاي؟ اكمل بالشكل ده كده. هنا بعد اخر غرزة هثبت الخيط من داخل المقلمة واقص الزيادة. دلوقتي بقى هنركب السوستة هنا. بالشكل ده كده. تمام كده. وده شكل المقلمة في النهاية. ده شكلها من الداخل، تعتبر نوعا ما كبيرة، شايفة ازاي؟ اتمنى من ربنا ان شاء الله فيديو النهارده يكون عجبكم. شكرا، ونتقابل باذن الله على خير في فيديو جديد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.